يا حامد الشيخ ابوني العزاز الغاليين، ابوني في لاشين يوتيوب تاعي، ابونيني في الانستغرام وفي الفيسبوك. تسمى باش نحكوا شويه نفهموا بزاف. درت شو جامحه شاك. اسبيغ تكونوا بيان خاوتنا. ايا وي والله يحفظكم خاوتنا. نجوزكم وحده تقول لكم السلام عليكم العزيزه. قولي كوكو يما. السلام عليكم خاوتنا. الجنقل هي المعنى الحقيقي تاع الخلوي. لو غازوس في البلاد نعيطوا له فيشي، هي هنا بلاصه واسمها فيشي. شغل هذه اصبت الخطا كاع في هذا البورتاي هذايا يفتحوا لهم لو بورتاي. ديكو سينو كان ما يفتحوا لهم في لو بورتاي، ما يفتحوا لهمش البورتاي، ما كاش سلعه وما كاش بوبرو، ما كاش ماكله. هاي السلام عليكم ليك خاوتنا. هاي ليك العقد يحميشوك يا فيزيتي واحد لا ريجيون جامي شفتها. اسمح نشوفها معكم، ماذا بيا تشوفوها معايا راك ديكوفري بشويه. واحد لا ريجيون اسمها لا بورغون. رانا رايحين اكزاكتومون، رانا رايحين نوفير. هادي نوفير جامي شفتها وجامي شفت هذيك لا ريجيون. نخليكم معايا وراك رايحين شويه حبسات شويه كدا في لوطوروت. ايما انا نخليكم مع الفلوق. اويو اوني بريسك ا فيشي 61 كيلومتر. هادي فيشي لو غازوس في البلاد نعيطوا له فيشي، هي هنا بلاصه واسمها فيشي. والاسم جا منا باسكو كاين منبع زعما كيما نقولوا منبع طبيعي يخرج نعيطوا لي باش يخرج فيه الغاز ديريكت والماء بالبحر. وانا في الماكله خاوتنا هادي شنو نحكي شويه نفهموا بزاف. في البلاد نقولوا فيشي. عطونا 5 اورو على المعلومه. يعني سي انتردي واش درنا مي بون با الشوا سي دو ترافي. Ça m'a manqué le soleil. Moi, c'est toi qui m'as manqué. Oui, mais moi, mon soleil, c'est toi. هي شغل هذه اصبت الخطا كاع في الخرجه. السلام عليكم خاوتي مجددا. حبس باش نديرو باسكو على بالك بلي شاك فواياج نحب نضرب شوكولا شو راكم شايفين. تسمى شوكولا شو في لي زير دو روبو. ليكو تسمى هادي اير دو روبو زعما كيما نقولوا حنايا ستاسيون ديسونس تاعهم اللي كاين في لوطور تشغل كيشغل. لا كيشغل برك حنا تاعنا بزاف بقيين. Regardez comme c'est beau. C'est quoi ça? Comme c'est beau, regarde. Regardez. زعما يدخل لك لي لا فيل واش فيها des trucs à faire. C'est beau hein. En fait moi je vais prendre un café. Top top top, boisson gourmand. العوده خاوتنا شوكولا شو لازم حاضره في ليزار دوروبو. تسمى سا سي اون سيرتيتود ما كاش حكايه. ورانا مع الريجيم راكم تشوفوا نحسبوا لي كالوري. عفايس اللي ما فيهمش بزاف لي كالوري. كاين ثاني هذا ايس تي ماشي بزاف والتفاح وهذه هي سون سكر. لازم نتبعوا باسكو سمنت بزاف يا العزاز. وهذه هي راكم تشوفوا ليك الاير دوروبو تاع الكور. montre là-bas. Regarde comme c'est propre. شو la propreté هنايا. شوف الكور كي ياكلوا وكيفاش يخلوا. montre là-bas de l'autre côté. là-bas. الكور كيفاش الكور كيفاش كي ياكلوا يرموا زبلهم. ليك حاجه ما كاين. سي ان اندروا فاميليال ما كاينش بزاف. هذه هي. المهم هاد لوندروا اللي رانا راهي تلفت لي رانا رايحين له ان شاء الله نجيبها. il est pas trop loin de chez moi. واحد 255 كيلومتر. سي اون اوتر ريجيون اسكو برونالب وهما في لا بورغون. سما انا جامي رحت لهاد لا ريجيون. سما خليكم تقرعجوا معانا يا العزاز. سورتو اللي يحب البقر واللي يحب الحليب. خاوتنا نجوزكم وحده تقول لكم السلام عليكم العزيزه. كوكو لازم وين نروح لازم نهضر معاها يا العزاز ما كاش حل.
خونا سمير العزيز. وينك تاينا سمير؟ ها؟ وينك تاينا؟ الغابة. الغابة. Ouais. نضربو تتويلة في الغابة. La forêt d'Hydruide. Ça s'appelle comment؟ ماشي نقول عندنا اللي نقول لا فوري ديدرويد. داكور. بكري كانوا يجيو لي درويد اللي يديروا ميغلان. داكور. هذيك هي هنايا. تسمى الناس يجيو يحربشوا هنايا. اكزاكت اكزاكت. هاي تخوف يا خويا. شبيك لبيك. والله شبيك لبيك. فوالا. ليتس جو. جات. مالا هكا خاوتنا نضربوا دوره مع خونا سمير. يورينا واش كاين واش ما كاش في القلعه. بلاصه باش معروفه سمير؟ كيفاه؟ تسمى باش معروفه شغل فيها بزاف الغوابي بارابور لي زوطر ريجيون. هذه لانير. Ah, C'est l'une des régions les plus boisées de France. On a 237 000 hectares de forêt. d'accord. Où on fournissait tout Paris en bois, notamment le château de Versailles, D'accord. le château des rois de France. Ok. Et عندها الناس عايشين في بكري une centaine d'années. Ouais. Auparavant, on avait encore des traces de loup هنايا. Il y en a encore qui sont venus. والناس بكري يروحوا منين لي سورس. كاين دي سورس. Ouais. ويروحوا منين لي سورس. Et chaque source تاع الماء عندها سميلي تجيب حاجة. دونك النساء بكري يروحوا une source باش باغ كي تحب تولد تروح لا سورس هذه تطلب لي زيسبري داكور. البلاصة هذه باش تولد. الشعوذه كيما نقولوا حنا فوالا بالعربيه. وحده تحب تزوج تروح نوتخ سورس وتطلب لي زيسبري في البلاصه. داكور. دير سميلي تطلب باش يعطيها ولد باش سا ديبون. فوالا وبها تزوج. أوكي. تزيد دي زوفروند. داكور. فوالا. لو كان رايحين نشوفوا البلاصه وين دي فوا يديروا الشعوذه سي صا. كاينه بلاصه طعمون. واش تعرفوا خاوتنا كاين قور يخلطوا ميم في القور كاين الشعوذه بدات تكزيستي من دوبوي دي زاني. وانا رايحين دوكا نشوفوا بلاصه في فرنسا في الغابه اكزاكتومون انفي. نروحوا نشوفوا البلايص اللي يديروهم شغل. قال لي كاين دي تروك مدفونين كاين على كل حال ربي يسترنا وربي يحفظنا. وبعد مشي 6 ساعات حنلحقوا المنطقة اللي راح نصيبوا فيها. عندك انا نقصر معكم مشينا شوية برك راني نزيد عليها. Regardez, c'est un truc magique. هنا كاين قال لي كاين لو لو. Il y a les sangliers. Il y a des renards. Il y a tout. Voilà. دوك نلحقوا مالا ديريكت البلاصه اللي فيها الشلاوش ونوري لكم. فيه وين هنايا. دوك نوري لكم خاوتنا هنايا. قال لك هنا يديروا الشعوذه ديريكت. ذاك العفس ولا هذا جينا مقود. سي لا. قال لك هنا خاوتنا يا رمار الرئيس ليك الحب هاي يعني. Tu montes ici. والله. وتطلع. بعدين tu vas pas là. شفتي لي نو. با لا. وين راه؟ هنا. لي نو. اسمح لي. Fais attention. وي الله يسترنا. Ah ouais, c'est bon. والله الله يسترنا. On montait par où? ليك خاوتنا هاي ليك العقد يحميشوك يا. وهداك لو كور شفتوه؟ ليك لو كور العقد هنايا. انا باين بلي كاين بلان تخيك تحت على بالك. الله يسترنا. تسمى هادي بلاصة معتادة تاع الاخر. Ah ouais, le pire. الله يسترنا. سي يقول لك علاش يقول لك ومن النفاثات في العقد. تافي والله عار ديريكت هذاك شي واحد يحب واحد
وحده تحب واحد راهي ربطاتو ليه ديريكت هيك. بصح البروبليم ما كاش فوتو ولا يا غيان. لا لا ما تمسهاش. نو تي سيريو. عندك لا بيغ قبل ايتي غرافي هذه لا بيغ. عباك شوف هذه فيها مام مكتبه سماح. نو خلينا من الكتيبه. فيها لو تروك لا واحد الريشه كتو ريشه تاع الاخر تاع النعامه ولا توش با. سوا ليبر اي هورو ان سي ليو. كارثه. ربي يعطينا كما يقولوا ربي يحفظنا وربي يسترنا وربي ان شاء الله يهديهم اللي يديروا هاد العفايس. شوفوا خاوتنا فريمون في الغابه شغل ما تصيبهاش كاع والفري ما تصيبش هاد شغل امبوحال. المهم خاوتنا كملوا لكم لا فيزيت باه نوتخو ديليغ خير من السحور والشعوذه خير من هاد العفايس. يخلعوا خويا هذا اسمه شاغولي. فهاد سي اون غاس سبيسيال جايه في لا بورغون في لا ريجيون بورغون. شاغولي بنين خاوتي روح مشوي رايح. انا كل ما نفواياجي نشوف شغل لي تروك افير في هذيك البلاصه اللي راني رايح ليها. Et après, bien sûr, parfois il y a des guides. Mais أنا les guides parce que c'est mon cousin. شغل هكا برك مي ما نسحقش لي guides. كاين عمي محمد الانترنت يوري لي كلش شايف. زعما عمي محمد الانترنت ما نحوس على حتى واحد. طابي طق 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 طق. السلام عليكم. هذا عنده 800 سنة خاوتي. 800 ans. 800 سنة عليك لا بيير. C'est vraiment un truc de fou. En fait, on peut pas le visiter à l'intérieur. Pour le moment, je vais vous montrer juste les croix. Les مبني بالحجرة شريكي بالحجرة خو. Vraiment بالحجرة. سما هذا عنده 800 سنة سامر. عنده 800 سنة. Il avait des tours mais elles ont été détruites pendant la guerre de 100 ans. D'accord. Ouais. Puis ça a encore été détruit après la Révolution française. D'accord. Et là, on voit bien que c'est la pierre. 800 ans. Unique. Du coup, fait de la route, on peut dire 200 km de vélo. Enfin, pas qu'ici, mais tu remontes plus haut. Ouais, comme ça. Ah oui, c'est ça. Exactement. Ah ouais, d'accord. 200 km de vélo. Les pistes qui vont se dire là. Les. حفرة ما فيهاش. Ça, c'est sûr. المعنى الحقيقي تاع الخلوي. كتشوفوا هاد العفسه هادي شغل تنفتح بكري قال لك هادي كاع 200 كيلومتر ما كانتش كاينه طريق. ديكو كانوا يجيبوا بالبوابر السلعه ايتو يفتحوا لهم هاد البورتاي هدايا يفتحوا لهم لو بورتاي. ديكو سينو كان ما يفتحوا لهمش لو بورتاي ما يفتحوا لهمش البورتاي ما كاش سلعه وما كاش بوبرو ما كاش ماكله. اي السلام عليكم. هادي هي فواي لو بتي بورتاي هذايا يتنفتح ابخي تجوز. هادي نحكي لك فيها مع جغلوطي راكو شايفين. وكاين دي جون هنا يمشوا ليك جايين من البعيد ليك كاع بساكادو هاتيتو هنايا يفتحوها بهدايا ابخي نفتحها هنايا يقدر يجوز البابور عادي. Ils attendent ici. Ouais. C'est pas ouvert. Là on peut pas. Ils attendent, le gardien il ouvre, l'eau elle se vide. D'accord. Le bateau passe par là, il a Ouais. le bloc de barrière et il continue son chemin. D'accord. Si ça ouvre pas, y a pas. Rien. C'est l'un des plus vieux métiers de France Ok. et il est en voie de disparition. D'accord. فرنسا شاك ريجيون معروفه بحاجه. هادي فاش تطلع لفوق حاجه واحده اخرى تحبط لتحتها حاجه واحده اخرى. في الوسط كاين حاجه واحده اخرى. في النور حاجه واحده اخرى. ان شاء الله تكونوا عرفتوا باللي لا بورغون فيها بزاف غوابات
يقول لازم تدو منهم غير عفايس شابين باسكو عندهم بزاف عفايس شابين بيان سور كيما عندهم خاوتي ليك والله العظيم والله ما نصيب تخشى يا الرب تخشى ما نصيبهاش ليك ها جو في فو مونطري تخشى ما كاش يا الزحيم ولي يخرج يا خويا تخرج بلاج ولا ما باليش انا غابه ولا بيكنيك اونتر امي اونتر فامي يا خويا دير سبلك في الاخر كي تكون خارج دار ما هي حاجه ما خسرت فيها تشوفوا ودير في راسك بلي ما ديرهاش في سبيل الشعب ديرها في سبيل روحك تشوفوا شغل معليش قال انايا ما نخليش بلاصتي فايحه والسلام عليكم هذه هي ان شاء الله يا ربي ان شاء الله تتسقم في هذا الميليو النظافه ايتو باسكو انا نبكي انا كي نشوف هكذا نبكي خاوتي اي سا سي ان تروك سوفاج ما كاش اللي مقيمو ما كاش اللي هذا سوفاج شغل ربي هكا دايرو راك فاهم هذه هي المهم خاوتنا ان شاء الله تكونوا بيان ان شاء الله تكونوا عجبكم لو بتي فلوق هذايا وغاستي برونشي ان شاء الله راهو جاي جديد والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته لا زيد يزاد معكم